السلام عليكم. معاكم دكتور عبد الرحمن نصار. النهاردة هنتكلم عن ميعاد ظهور أسنان الأطفال وإيه هي أهميتها، وهنتكلم عن خلع أسنان الأطفال قبل ميعادها وإيه هو عدد أسنان الأطفال. يلا بينا. أول حاجة هنتكلم عن ميعاد ظهور الأسنان اللبنية والضروس اللبنية. يبدأ ظهور الأسنان الأمامية عند الطفل من سن 6 شهور، وفي خلال سنتين أو 3 سنوات بيكون للطفل 10 أسنان لبنية في الفك العلوي و10 أسنان لبنية في الفك السفلي. يبقى كده الطفل عنده 20 سنة أو ضرس لبني من سن 6 شهور حتى سن 3 سنوات. نقسمهم مع بعض كده. بيبقى في الفك الواحد سواء السفلي أو العلوي 4 أسنان أمامية، وبعدين 2 ناب، واحد يمين واحد شمال. بعد كده ضرسين 2 يمين وضرسين 2 شمال، وبكده بيبقى عندنا 10 أسنان في الفك. بيفضل العدد كده موجود حتى سن 5 سنوات ونص أو 6 سنوات. ويبدأ بقى في سن 6 سنوات ظهور أول ضرس دائم في الأسنان، وهو الضرس السادس. والضرس السادس ليه أهمية كبيرة جدا. ليه؟ عشان هو ليه دور في ضبط العضة بتاعة الطفل، واحنا كدكاترة بنسميه key of occlusion، يعني المفتاح لعضة الأسنان، لأن هو اللي بيترتب عليه ترتيب الأسنان بعد كده. وللأسف كتير من الأمهات بتفتكر إن الضرس ده لبني وهيتبدل مع الوقت لو حصل فيه تسوس، وللأسف الضرس ده يعتبر بيسوس بسرعة جدا عن باقي الضروس الدايمة، لأن الطفل في الوقت ده بيكون معندوش الوعي الكامل لسه لأهمية الأسنان وغسيل الأسنان. فهتلاقي الطفل بيبدأ ياكل السكريات كتير وما بيهتمش بغسيل الأسنان. ده بيؤدي إلى تسوس الأسنان، وهنا لازم الأب والأم بيهتموا بغسيل أسنان أطفالهم في السن ده وقبل السن ده كمان. ليه؟ لأن لو الضرس السادس بدأ فيه التسوس ووصل للعصب، للأسف علاج الضرس وحشو العصب فيه بيبقى صعب، لأن الجذور بتاعة الضرس لسه ما اتكونتش. بيكون صعب في حشو العصب، وبكده هندخل على الموضوع التاني وهو تسوس أسنان الأطفال وخلع أسنان الأطفال قبل ميعادها. يعتبر تسوس الأسنان في الأطفال أسرع بكتير من التسوس في الأسنان الكبار، لأن الأطفال بياكلوا حلويات وسكريات كتير جدا، وساعات أو أغلب الوقت بينام وبقايا الطعام في الفم، فده بيخلي البكتيريا تنشط وتفرز الأحماض بتاعتها وتسبب تآكل في الأسنان وبعد كده ظهور التسوس. ويعتبر تسوس الأسنان الأمامية والخلفية أكثر أهمية من بعضهم، لأن معظم الأمهات بتركز على التسوس في الأسنان الأمامية وبتسيب الضروس الخلفية، لأن الأسنان الأمامية ظاهرة أمام الأمهات، فبالتالي الاهتمام بيها بيبقى أكتر. طيب، هنذكر أهمية الأول الأسنان أو الضروس الخلفية. الأسنان الأمامية ميعاد تغييرها قبل ميعاد تغيير الأسنان الخلفية، بمعنى الأسنان الأمامية بتبدأ تغير عند سن 6 أو 7 سنوات، والضروس الخلفية من سن 10 أو 11 سنة، فالفرق بينهم كبير جدا. يعني هناخد مثال: لو طفل عنده 5 سنوات وأسنانه الأمامية والضروس الخلفية مسوسة، فاحنا الحل هنخلع الأسنان الأمامية. ليه؟ لأن هيبقى فاضل سنة أو أقل على ميعاد ظهور الأسنان الدائمة. دي حاجة عادية جدا وليس لها تأثير على الأسنان الدائمة. طيب، لو احنا جينا بقى على الضروس الخلفية، هنخلعهم؟ لا طبعا، لأن الضروس الخلفية زي ما قلت بتطلع من سن 10 أو 11 سنة، فالفرق كبير جدا. مثلا الفرق 5 أو 6 سنوات، والضروس الخلفية دايما في حركة، لازم تبقى متصلة مع بعض. طيب، ايه الحل في الضروس الخلفية أما تسوس؟ زي ما ذكرت المثال، لو جه طفل عنده 5 سنوات والضروس الخلفية فيها تسوس، هنحشي الضروس الخلفية عادي جدا. في السن ده الطفل بيحشي أسنانه، ونركب له طربوش معدن للحفاظ على الضرس من الكسر. طيب، لو الطفل 5 سنوات وكان خلاص الضرس فيه كمية تسوس كبيرة جدا والضرس ما ينفعش يتحشي، هنخلع باقي الضرس مضطرين للأسف، ونركب مكان الضرس حاجة اسمها حافظة مسافة سبيس maintainer. دي بتبقى للحفاظ على مسافة الضرس الدائم اللي هيطلع مكان الضرس اللبني، وده عبارة عن قطعة معدن بتتخلع عند ظهور الضرس الدائم تقريبا عند 10 سنوات، وتروح للطبيب الأسنان عشان يشيلها. طيب، لو الطفل 5 سنوات خلع الأسنان ومركبش حافظة مسافة، للأسف الشديد الأسنان الدايمة في حالة حركة هيتم قفل المكان مكان طلوع الضرس الدائم، وعند طلوع أو ظهور الضرس الدائم للأسف هتلاقي المكان مقفول. فايه الحل؟ للأسف هيفضل مدفون مكانه، أو هيطلع ناحية الخد
او ناحية اللسان. يعني هما 3 حاجات، لا اما هيفضل مدفون او يطلع ناحية الخد او ناحية اللسان، يعني مش هيبقى فيه مكانه المظبوط. ساعات بنحتاج نعمل تقويم، والتقويم طبعا بيتكلف آلاف الجنيهات، واحنا كنا في غنى عن ده. وكمان التقويم بيعمل على تسوس الأسنان في الأطفال بسرعة، عشان الأطفال ما بتهتمش بغسيل الأسنان أول بأول وعدم اتباع تعليمات الطبيب. وفي مشكلة كمان في خلع الأسنان الضروس الخلفية، إن الطفل هيبقى عنده سوء هضم أو مشاكل في الهضم الطعام، وبكده عنده سوء تغذية عشان اللثة مش معمولة للأكل للأسف. الضروس هي اللي معمولة يتاكل عليها. ده بالنسبة للضروس الخلفية. هنتكلم عن الأسنان الأمامية. فالأسنان الأمامية للطفل لو حصل فيها تسوس هيبقى الشكل مختلف عن باقي الزملاء بتاعته، فتتأثر نفسية الطفل طبعا، وهيحصل عنده مشاكل نفسية. فعشان كده دايما بننصح الأب والأم عشان يغسلوا أسنان أطفالهم. اتكلمنا قبل كده عن غسيل أسنان الأطفال، هيظهر في الآي اللي فوق، أنصحكم إن انتم تشوفوه. وغسيل أسنان الأطفال بيبدأ مع ظهور أول سن في الأسنان اللبنية، وهو 6 شهور، باستخدام الفرشة فينجر براش عشان نمنع التسوس إنه يظهر. وبكده نحافظ على أسنان أطفالنا، ونحاول كمان نقلل من السكريات والحلويات بقدر المستطاع، ونغسل أسنانهم قبل النوم على طول. برضو دي من ضمن العوامل اللي بتقلل تسوس الأسنان. وكده وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة ولايك للفيديو. سلام عليكم.